5 ساعات. انت مو قلت لح علي ودزيت له الهوية ولا لا؟ شو عليه بس الهوية؟ انت قلت بلسانك، قلت انه قصي لح علي ودزيت له الهويه، قلت لو ما قلت؟ قلت. يعني داز لو ما داز؟ لا، ما داز. لا، بس ما دزيت الهوية. لا علي، بس ما دزيت الهوية. انت قلت لح علي ودزيت الهويه. لا علي، بس ما دزيت الهوية. قول والله ما دزيتها. والله شقني شق بالحلفان، والله ما راح احلف اذا ما تخابره، يلا. يعني ميرو، انت كلام متناقض، قبل شوي قلت. لا، مو تناقض، لا. العالم تشوفك ترى، مو اني. على راس العالم. اسوي لي اللقمة وركزت، قال والله ما احلف، يعني حلف. جاي اسوي لقمة انا اريد اكل زين ولا لا؟ هسه بس سؤال سؤال. ركز على كلامكم. أنا مو ملحق. ابو قال شكري. والله ما احلف. يا ابو شكري، اوقف. معناته حلف. اوقف الحلفان. يعني مو انت مو قلت لح علي ودزيت له ولا لا؟ لح علي، بس ما دزيت له. قول والله، لك هي كلمه. هي كلمة خابره وخلاص، يلا، هي كلمة اتصال وخلاص. الله ينتقم منك. ليش؟ والله باطل، والله باطل، والله باطل، والله باطل انت. ليش؟ يعني العالم كله كذب بس. انا ما قلت لك انت كذاب. الله يوقف كلمتك. لا، شلون قدام العالم؟ لا، شلون قدام العالم تنكر؟ انت بلسانك قلت لح علي ودزيت الهوية. والله قالها، لح علي ودزيت، والله والله. هسه طلعت انا مو زين ميرو وتقول لي انت. انا قلت لك مو زين. والله ميرو، الصراحة انا اشكرك هواي، قول ليش؟ وانا اشكرك لان قاعد طلع علي شغلات. مش طلعت، يعني لو طلع عليك ابكيك. عايش ما عاش اللي بتشيني. والله ابكيك. والله ما عاش اللي بتشيني. والله. والله بعد ما انولد اللي نزل دائما عندي. مو دمعه، انت كاذب وقدام العالم متباطل. حبيبي، وصال ماشي، هذا الحكي ما اشتري، مع احترامات لك قشر مرحب، قلت لك راح اقول لك اياها، اذا ما تخابر ويحكي هو خلاص، هذا ما الحكي معايا. ما اريد، يعني ما اريد ادخل وياك بحوار ونقاش، قول ليش؟ انا خابر رجال وخلاص. هسه تشلت بالرجال، هسه الرجل. ها، انت كلبت بالحلفان، كلبت بالحلفان. هي كلمة قدام العالم. وانت من وحتى كلمة، وانت من كلمة وخابره. زين، اسالك سؤال، اذا انا احلف مجبور؟ انا قال لك احلف؟ ما اجبر شخص يحلف حبيبي، احنا مو كل شيء نجيب الله. زين، اريد اسالك سؤال، شنو اللي من نزلت قبل نص ساعة شنو قلت له وخليته يغير؟ شنو السبب؟ قلت مع له- العلم هو رجال، اسمعني، رجال وحول القصي، ومع العلم حلفتني ها، وقلت له اذا قدامك باعني الك ما يبيعك ويمك بعد الحساب. دقيقة دقيقة، على شنو بعتك حبيبي؟ على شنو بعتك؟ قلت له انت من خابرته. لحظة لحظة، على شنو بعتك؟ شنو قلت هذا شو اسمه، يعني يعطوني فلوس حتى في صفالة، شنو بعتك يعني؟ لا، اقول شلون بعتني؟ يا والله شلون يعني؟ وتقول متى سويتي له؟ هم؟ انت قلت متى سويتي له؟ وما اريد الفلوس. اي صح، انا ما لي فلوس. بعدين دزيت لاويتك. وين قلت دزيت لهويتي؟ يقول والله ما داز له وخلاص. ماشي حبيبي؟ اتصل قلبي، اتصل. لا عم، لا اتصل ولا اشوف، خليك براحتك وضميرك يأمك، تمام؟ وانت من يعني ظلمت مباشرات، هم ضميرك يجي يوم، يجي يوم. اعطيني شغله غلطك بيها. الله يعرف، يجي يوم تنكشف الاوراق. هسه شو علي؟ مو يقول الله ما عليه؟ يجي يوم، لا. شو انت الله بس عليه؟ زين، ميرو ميرو ميرو، اسمعني، انت تقول صفا ظلمني. زين، شوف. ظلمني. اذا ظلمك، دقيقة دقيقه، فدوى لعينك، اذا ظلمك صفاء انا وياك على صفاء. ومين قال لك انا محتاج احد؟ دقيقة دقيقه، صفاء، ميرو، فيديو جاي تضرب جلو، طبيت بعين الله، مو بس بعيوننا، بول مسحيت، طبيت بعين الله، البنية المتحول اللي دزيناها عليك، طبيت بعين الله، الرجال طلع من وراك مصلخ من قال لك صفاء بالفيديو، وعد الفيديو هسه طلع ذاتي، قال لك شنو شو هذا طلع مصلخ. تقول ما ادري، ما ادري ايش عليه، جيب لي دليل. طلع مصلخ من البنيه، طلع مصلخ. نكرت بشغلاتي، نكرتها هاي الحواله مال عالم. ابو احلام. اميرو. ابو احلام، انت وين ليش بابا؟ تذكر بشيء يعني قبل اسبوع 10 ايام؟ اسمعني، اللي هو قال لح علي ودزيت له، صح ولا لا؟ قال بالله انا احلف، انا احلف. اسمعني، هو هسه ينكر. اني وين اللي معجبني؟ شغله واحده، اول شغله قصي ابو استراليا، الرجال يجوز يريد من باب ما يظلمه، من باب ما يحكي. انا اعطيه عذر بس كرهته. قولي شلون؟ لان ميرو قدام 13,000 كانوا قال اتحداك، تمام؟ هذا الرجال صف ويا ميرو على الباطل. والمشكلة وين؟ دز لي مال ميرو ال ID ومسحها. انا ايش قلت له؟ قلت له انا ما اطلع، انا لا اطلع صور ولا اطلع ارقام ولا اطلع اي شيء. مسحها، ما عنده ثقة بنفسه. شوف، فانا بالنسبة لي اللي اشوفه باطل ما احترمه. شوف، هذا قصي قال 200 ب 200، ليس بميرو. انا راح اوفي وياه بكلامه. ليش؟ من باب الرجوله. انا عندي رجوله ادب، مو افضحك واضحك الناس عليك. بس يا ميرو لو قايل لي صح احترمك. نكرت قدامي، وهذا نكر قدامي، وهاي ابسط مثال قدام العالم. وانت ما ظلمتني، ظلمتني. تعال، اذا انا ظالمك اعطيك عيوني. قلت ما اخذ فلوس، شلون يعني اخذت فلوس؟ شلون اخذتهن؟ يلا جيب لي دليل اخذت فلوس. شلون اخذت فلوس؟ اعطيك شغله واحده. يلا اعطيني فلوس، يلا انا اخذت 200 دولار، يلا تمام. اسمعني، صاحبك هذا ابو استراليا ايش قال لي؟ قال لك والله. قال لي ميرو دز لي اوراقه متاخره. تمام. تمام؟ فان شاء الله يوم الاحد يمه. واليوم القصة وصلت، والرجال ما مجبور يدز لي بصمات ولا انا مجبور الفق عليك وعليه. انا في سبيل كلها ما تنسب امك وابوك، هذا شيء سويته. انا ما مجبور اعطيك 200 دولار حتى ابوك ما يسبوه. فالخاطرك انت ما بدك تنسب لا انت ولا ابوك، انت وقصي فضيتها بيناتكم اربع اوراق.